ميسيو حسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الخميس 23 مارس 2023، جملة وقطاعي. يا فاعل الخير أقبل ويا فاعل الشر أبعد. أسعار الأبيض والساسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو من الله أن تكونوا بخير. وفي البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. وإن أعجبكم الفيديو الرجاء الضغط على زر لايك، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. وكل عام وأنتم بخير بمناسبة قدوم شهر رمضان الكريم، أتمه الله عليكم باليمن والبركات. أما بالنسبة لأسعار جملة وقطاعي، سعر البط البلدي في المزرعة سجل 100 جنيه، وفي المحلات 110 جنيه للكيلو. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 75 جنيه، وفي المحلات 83 جنيه للكيلو. سعر البط المولار في المزرعة سجل 85 جنيه، وفي المحلات 93 جنيه للكيلو. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 100 جنيه، وفي المحلات 110 جنيه للكيلو. سعر السمان في المزرعة سجل 50 جنيه، وفي المحلات 55 جنيه للجوز. سعر الديك الرومي الأبيض في المزرعة سجل 110، وفي المحلات 120 جنيه للكيلو. سعر الديك الرومي البلد الأسمر في المزرعة سجل 120 جنيه، وفي المحلات 130 جنيه. سعر الفراخ البيضة في المزرعة سجل 70 جنيه، وسعر التنفيذ 68، وفي المحلات 75 جنيه للكيلو. سعر الفراخ الساسو في المزرعة سجل أعلى سعر 107 وأقل سعر 105، وفي المحلات 115 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 85 جنيه، وفي المحلات 90 جنيه. الفراخ البلدي في المزرعة 100 جنيه، وفي المحلات 100.